العصر شوية شوية مو شوية عاد صار العصر يا أخي أنت وقت المتعة جالسين لين العصر ما تكلمت ولا كلمة بعدكم تبي تقص زيادة يا ربي هذا صار اسمه ضغط يعني سلامات خلينا شوية استغفر الله جالسين لين العصر بعدكم تقصوا شوية يا أخي بعدنا ما صدنا أنا بنعام بيحبوني نعام هنا قلتلكم ذيلا وتو من بشلة نحنا بنشلة لا والله ولا محمد لا نحطه في الدب هذا انزين نحطه في الدب اوكي يا أخي متى نرجع البيت يلا بسرعة خلينا نجلس هنا يا أخي لكن إحنا ما نبغى نطلع نبغى نجلس في البحر بالبال إذا ما سكتوا بعطيكم كيف يلا بسرعة والله تو عصر يلا خلنا يلا عاد في الليل تو بعدكم مالك يا أخي هذا حطونا نطفري به شلنا يا ربي زين باشلني استغفر الله العلي العظيم بعدين تنام وما جاي الزهر اوكي ما اكلمكم اكلم الصغار اكلم الكبار يلا خلاص وصلنا يلا تعالي انت بليز تستغلونا بليز حبيبتي حلوة نلبسه مش حلو يلا خلينا نشوف بعدكم ما تحركتوا موسى قاعدين تسويوا روحي استغفر الله عندكم ما يكمل الألعاب وبس حتى صح ما فتحنا قواتينا ولا شيء ما البس كل يوم عندك ذي اللبسة ترى ما عندك إلا ذي اللبسة يا أخي هي وانتم مدخلتوا استغفر الله شكرا لك أنا بروح أسكر ليتك باي باي خلي يلا نام مامي احنا انتم تعالوا نوبة انزين وصلوا قواتيكم بسرعة انزين ما نروح نحن خلا لبس أي شيء تريده حتى مع عيد ميلادي بعطيك انت تريد تعطيني كيف لا شكرا خلاص نمت حتى نمت كيف حتى نمت بسرعة ما علينا يلا خليك نام بس روح أبدل حاسس إنه مرة يلا انت يلا بروح أنام وأنام بصحى هناك ونفتح حساب إذا ما نام ما عاد
خلصت يا ربي بعدك ما خلصت. استغفر الله. مو بلبس ولا اوكي خلاص بلبس اللبسة. خليها خلي عمرها تنام لأن عمرها تنام زين. بلبس هذا بلبس هذا بحط في الغسيل. سكرتهم أنا صوتي. أنا متروح كذا. خلصنا الجزء الثالث من سلسلة رحنا. طبعا أنا إن هذه بس آخر سلسلة إن راح نمدحها، لكن بعدين بغيرها السلسلة، يعني ما أعرف بسميها، لكن بغيرها السلسلة، لكن هي نفس يعني نفس الشيء. وبس هذا كان فيديو اليوم، أتمنى يكون عاجبكم، وإذا ما اشتركتوا اشتركوا في القناة وحطوا لايك وحطوا سبسكرايب وحطوا كل شيء قدامكم. أوكي اتفقنا؟